ده انا نفسي فيها بس والله اكلك تين. نفسي والله ده في بص الله. شايف؟ اتفضل. فانا عايزك تضرب على طول بقى. الف انا ده ربنا يبارك لك. ادينا بكام على كده من دي؟ فيك 5 وفيك 7. ليه يا ابني كنت باكلها بباريزا دي زمان؟ ده كام فعل ماضي يا باشا؟ ازاي يا ابني؟ انا ازاي؟ رايي كان انت لسه فاكر الكلام دوت. نظرنا ضعف من ايه؟ ما هو من افعالكم يا شباب من دول. يعني الواحده من دي ب 7 جنيه. 7 جنيه. كل من غير فلوس خالص يا اخويا، الله يخليك والله عشان انت خاطر الراجل الطيب اللي معاك ده. والله انت ابن كرم. والله فيك الخير احنا فعلا يعني. اديله كام؟ جنيه؟ هو جنيه كتير قوي عليك. كتير؟ يعني 50 قرش. جنيه 50 قرش يا ابني. والله جنيه. ده انت بتهزر ولا ايه؟ بجنيه ما هو انا معايا راجل اعمل شكرا يا ولد. برجر كام؟ انت بتهزر ولا ايه؟ ما بهزرش يا كبير. طب استنى